شباب. okay، السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ احوالكم؟ اموركم؟ اسف على الفترة اللي انقطعت بيها، لان كانت عندي امور وانشغلت وهاي، فهالايام حرجع ابدي انزل فيديوهات وبرامج جدد وشغلة تستفادون. اليوم ويانا لعبة okay، هذا اسمها okay وعليها علامة استفهام. فكرة اللعبة انه تضرب الابيض بالابيض وتضربهن سوا. انا مكلف بهاي المرحلة، ما اعرف شلون اعبرها، شوي انه ثقيل. خسرت. شوفوا هيك، تبقى هاي وحدة، شلون اعبرها؟ شوفوا ما عبور، ما ادري شلون اعبرها. ليش تنعبر؟ هسه ما علينا، هاي اللعبة أول لعبة، إن شاء الله راح أصور بعد فيديوهات على ألعاب جديدة، راح تلقون رابطها أسفل الفيديو. like، subscribe، مشاركة، وإذا ما عجبكم dislike. كان وياكم مؤمل السوداني.